جديد في قناة فتى ديليس. إن شاء الله تكونوا كامل في صحة جيدة. السفلى عند مثلا. أولا وقبل كل شيء حبيت أعتذر عن هذا الغياب القصير اللي جاني، يعني فريمون ما كاش عندي الوقت باش ندير لكم لي فيديو وجيتي تري اوكوبي. بصح اليوم راني جيتكم وجبت لكم معايا وصفة حلوة. إذا بمناسبة حلول أو بقدوم العيد السعيد، دونك إن شاء الله نعيدوه بالصحة والهنا ونقول لكم كامل صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. دونك حبيت ندير لكم وصفة خفيفة وظريفة اللي هي البقلاوة هذه حبيت نديرها لكم بلا باتافيلو. دونك لا باتافيلو هذه ماشي اللي تنتباع برا، دونك حبيت نديرها لكم بلا باتافيلو اللي تندار في الدار، يعني سي اون بات ميزون. اذا اليكم المقادير التاليه. الوغ واش يلزمنا 500 غرام دو فارين تو يوزاج. هنا عندكم واحد 100 غرام تاع مايزينا، عندكم 150 غرام تاع مارغارين، ولا عندكم الزبده ديروا زبده، يعني واش عندكم نتوما في الدار ديروه. عندكم ان نوف، وعندكم اون بانسي دو سيل، اي بيان سور عندكم هنايا الماء والماء زهر باش نطمو لاباط ديالنا. دونك نروحو نبداو نديرو هاد لاباط. لا بروميير دي شوز نديروها هي نديرو لا فارين بيان سور هايليك، فوالا. نزيدو لها لا مايزينا. علاش نديرو لها لا مايزينا؟ باش تجيكم فريمون كروستيونط لا بات. دونك ندير لها 100 غرام دو مايزينا هايليك. نزيد لها قرصه تاع الملح، نخلطو كامل هكذا. بيان سور نستعملو يدينا، دونك vous n'avez pas besoin d'utiliser le pétrin ولا لو باتور، مي بيديكم يعني وطموا لاباط ديالكم. ندير حبه بيض هايليك، فوالا. دونك نخلطها هكذا مع لا فارين، ونزيد لها لا مارغارين. لا مارغارين تحبوا ديروها هكذا اون بوماد، تحبوا تذوبوها، يعني سي لا ميم شوز. فوالا ندير لا مارغارين ديالي et je vais tout sapeler comme ça. ندخل كامل لا مارغارين داخل لا فارين هكذايا كيما راكم تشوفوا. فوالا نزيدو لها الماء. دوك لا خصني نزيد بيان سور. ماذا بكم يعني لاباط هذه تاع البقلاوه ما تشمخوهاش بزاف، ما تجيش لاباط بزاف طريه، الا قدي شويه جوست فيرم تجي شغل طريه وناشفه، ما تجيش بزاف طريه وشغل تتلاصق لكم في يديكم، سينو تجيكم فريمون لاباط يابسه. دونك غير شمخوها وطموها وخلوها تريح ببخي اون دمي اور. فوالا انا ندير بشويه ونشوف. لا خصني نزيد. فوالا نزيدو. دونك انا جو سون ما بات سي بون. ما نزيدلهاش ما نزيدلهاش بليتو الماء هايليك. الوغ هايليك دونك لاباط تاعنا راهي طمت. نوريكم لا تكستور تاعها كيفاش تكون. ما تكون طريه بزاف، ما تكون يابسه، يعني تكون موين هايليك كيما راكم تشوفوا. هايليك ما تتلاصقش، طرمي طريه. دونك نخلوها تستعفى ببخي اون دمي اور، وحنا ما بيد نوجدو نوتر فارس. دونك حنا ما بيد نخلو لاباط ديالنا ترتاح ببخي نص ساعه، نروحو نوجدو لاباس ديالنا اللي نديروها في البقلاوه. اذا هنايا عندكم هنا عندكم 3 كيلات تاع اللوز. انا خيرت اللوز هذا ما نقشروش،
حبيتو هكا بالقشور. نتوما الا حبيتو تقشروه ولا تشروه هكداك يعني ما عندوش القشور تقدروا ديروه. دونك ريحيتو غروسييرمون، ما يكونش فريمون رقيق، يدق يكون شويه خشين. دونك هنا عندكم 3 ميزور تاع اللوز مرحي. فوالا نزيد لها 1 ميزور موان دو دوا تاع لو سكر. انا عبرت هاد الكاس كيما راكم تشوفوا. دونك درت 3 كيسان هكذا تاع اللوز، ونزيد له كاس موان دو دوا تاع السكر. دونك نخلطوه مع اللوز. بيان سور نديرو شويه تاع قرفه، يعني الاخوات اللي ما يحبوش القرفه يقدروا يستغناو عنها، ما يديروهاش. دونك ندير شويه تاع قرفه داخل تاع لافاس، يعني تمد نكهه مليحه. ونخلطوهم اونصومبل. فوالا نخلطو كامل اونصومبل هكذا. ونشبخوها بشويه تاع الماء والماء زهر. انا درت شويه تاع الماء اي ان بو دو فلور دورانجي اون بودر. نتوما عندكم ليكيد ديروا ليكيد. دونك نشمخو بالعقل، ما يلاقش تجينا لافاس بزاف شامخه. دونك نشمخوها غير شويه، شغل نفتلوه برك، ما يجيش بزاف شامخ. فوالا نديرو غير بالعقل. نتوما الا حبيتو ديروا يعني غروند كونتيتي تقدروا، اوليو تقيسوه بالكاس تقيسوه بالبول. نتوما سا ديبون لا كونتيتي اللي حبيتو ديروها. انا نديرها في سنيوه صغيور نوريهولكم. فوالا يعني ما يلاقش تجيكم كي العجينه، يجيكم مفركت. لافاس يلاق تجيكم فريمون مفركته. فوالا جو بونس ما فارس est prête. هايلي كيفاش تجيكم اخواتي. دونك ما تجيكمش فريمون معجنه، تجيكم مفركته هكذا وشامخه شويه. فوالا بون دوكا نروحو نبداو لاباط. دونك لو مول كيما قلت لكم قبيلات. دونك هذا هو نديرو غير صغير، ما نديروش كبير، يعني قيس صغير. يجي لكم ابوبخي واحد 20 حبه هكذا تاع بقلاوه. بوغ لاباط راح نقسموها اون 10 بارتي. فوالا نقسموها على 10. نديرو وحده، زوج، ثلاثة، 4، 5. فوالا عندنا 5. هنايا نزيدو هنايا 1، 2، 3، 4، 5. دونك عندكم 10 هنايا تاع لي بول تاع لاباط. باش نحلو شاك بول هنايا يلقنا دو لا مايزينا. دونك au lieu d'utiliser la farine, il faut utiliser la maïzena باش تجيكم فريمون كروستيونت وتنحيو ورقه بورقه. يعني دوك نوريكم لا ميثود كيفاش دايره. دونك نروحو نبداو. اون برون لا بروميير بول هايليك. دونك on farine un petit peu le plan de travail بلا مايزينا توجور. حنا نديروها بيان سور مدوره على حسب لو مول. ولا درتو ان مول كاري حلو لافاي تاعكم شغل كاري ولا ريكتانغ، يعني سا ديبون الشكل تاع لو مول ديالكم كيفاش عامل. انا الشكل تاعي هو راه جاي مدور، دونك نحلهم مدورين. راكم تشوفوا هاي نحلها غير شويه، نغطيها شويه بلا مايزينا هكذا كما راكم تشوفوا. هايليك يعني لا ميثود تاع بكري تاع البقلاوه كيفاش كانوا يديروها، يديروا بوند بلي بوند هكذا، يديروا اون بوند حدا الاخرى، ومن بعد يديروا لها لو غرا ويزيدوا لها تانيك اون بوند هكذا بليزيور ريبريز. دونك انا كيفاش راح ندير لكم 5 فوي نحلوهم وحده بوحده. نحلو يعني نحلوهم ضربه وحده وكل ونحيو وحده بوحده. يعني دوك تشوفوا كيفاش راح ندير لكم. دونك غطيتها بشويه تاع مايزينا هايديك نخليها هنا.
Je prends une autre boule. Voilà. Et toujours bien sûr en farine. Donc نحلها هكذا، نحلها rond كيما حليت الأولى. وماذا بيكم تحلوهم ميم غروندور، ماشي تحلو وحده الاولى صغيره وحده، يعني يجو بخاص قد في لافورم ديالهم. فوالا كيما راكم تشوفوا نحطها فوق هذيك اللي حليتها الاولى، نحطها فوقها ونزيد ندردر عليها شويه تاع لا مايزينا. هايليك فوالا، يعني ماذا بكم تعطوها تري بيان بلا مايزينا. نزيد نحلي نوطخ، راح ندير 5 5 5 لتحت 5 لفوق. شوف باغينا تو بتي بو. قد كيما الاولى ونزيد نحطها هنايا. اي توجور نزيد نغطيها كامل بلا مايزينا هكذا. هايليك حتى نكمل 5 دياولين الاولين. نزيد اون اوتر. دونك هنايا درت 1 3، دونك مازال لي 2. يعني لاباط تجيكم ساهله في الحلانه، ما تجيكمش يعني صعيبه، تحلكم فاسيلمون. نزيد نحطها هنايا توجور كيما راكم تشوفوا، ونزيد نغطيها بشويه تاع مايزينا. هايليك اي جو برون لا ديرنيير بول اللي بقات لي. درت ديجا اون تو 5. كيما راكم تشوفوا سي لا ديرنيير، هذه ال5. دونك هامليك سيدتي. دونك هنايا درت 1 2 3 4 5، و اونتر شاك رونديل دو بات درت لها لا مايزينا، يعني تكوفريها تري بيان بلا مايزينا. دونك راح نحلهم كامل على فوا. نشوفوا هايلي نحلهم كامل على فوا، باسكو تحطوهم هكذا في السنيوه الاولين تصير فريمون خشان. دونك رايحين نرقوهم شويه. يعني هنا vous n'aurez pas besoin d'utiliser la machine à pâte. دونك يحركهم فاسيلمون. نحي برك هادو باش ندير شويه ليتساع، نخليهم هنا. فوالا هاذيك كيما قلت لكم لاباط تنحل فاسيلمون. فوالا سي بون. دونك هذا ناخذ لو كرا ديالي، ندهن. جو في باديجوني كامل لو مول ديالي بلو غرا بيان سور. هايليك تحبوا تيتيليزيو السمن ولا لو بور ولا المارغرين، يعني واش عندكم نتوما. فوالا هايليك دهنتو كامل بلو غرا. دونك واش ندير؟ دونك ناخذ ورقه بورقه كيما قلت لكم. هايليك j'ai enlevé feuille par feuille. كي درت لها لا مايزينا انا في هذيك تتنحى فاسيلمون. هايليك كيفاش تجيكم يعني رقيقه. نحيو شويه هذيك لا مايزينا، نفضوها هكذا باش تنحي لكم هذيك لا مايزينا. هايليك باش راكم تشوفوا. دونك نفرشها في هاد لو مول، يعني ماذا بيا يعني تشوفوا بيان كوم يلفو. فوالا هايليك
نفرشها هكذا، ندخلها كامل في لو فون هكذا، نستفها بيان في لو مول ديالي. فوالا هايليك، هايليك كيفاش تجيكم. دونك نخليه هاد الزياده تاع لاباط نخليها بخي نقطعو، نروح ندهن كامل هاد لافاي هادية بيان سور، ندهنها بلو غرا هكذا. هايليك شويه ماشي بزاف. فوالا دونك نزيد لها لا دوزيام فوي كما قلت لكم، نحيو الزياده تاع لا مايزينا. هايليك يعني ما تتقطع لكمش وراهي فريمون رقيقه. دونك نديروها هكذا تاني كيما اختها، ندخلوها كامل. هايليك ندخلوها كامل في المول هكذا. بيان سور ندهنها تاني بلو غرا، شاك فوي لا تحطوا عليها ان بو دو غرا. فوالا نزيد لها لا تروازيام. هاي كما قلت لكم تتنحى لكم فاسيلمون لاباط، يعني ما تخافوهاش. هايليك نحي لا مايزينا ونزيد نديرها فوق الاخرى تاني. هايليك هايليك دونك هاد لا ميثود هادية يعني تقولي سهله، ما تاخذلكمش الوقت وما تعجزوش باش ديروا البقلاوه، تكملوها في الساعه. هايليك وتجيكم فريمون مرقه وطريه وكروستيونت. دونك ندير لها تاني ان بو دو غرا. فوالا دونك نكمل اخواتي زوج هادو اللي بقاو، نعاود نرجع لكم. دونك فوالا راني كملتها كامل. دونك درت لها لي 5 فاي الاولين. فوالا دونك نقطع ليكسي تاع لاباط اللي بقى لي. فوالا نقطعو غير هكذا، ندوز عليها نقولو. دونك هاد لاباط هادي كي تبقى لكم يعني ما ترميوهاش، خبوها ديروها دون ان بلاستيك، خبوها تقدروا تخدموا بها يعني دوطخ كاطو. هايليك دونك نحيوها باش نيتيليزيوها في حاجه واحده اخرى، هي مازالها طريه تقدروا تستعملوها في ان اوتر كاطو يعني اللي حبيتو. دونك ماتنا واش نديرو؟ لا ديرنيير كوش اللي نديروها بيان سور ما ديرولهاش لو غرا، انا ما درتلهاش لو غرا. دونك ندير عليها لا فارس ديالي. فوالا هايليك دونك نتوما تحبوا ديروا بزاف اللوز ديروا، يعني سا ديبون، مي نورمالمون اللوز هذا كي تدخلوا ليديكم ولا صباحكم يعني جوست هنايا يحبس ما يحبسش، يعني ما تطلعوش بزاف لاكوش تاع اللوز، ديروا غير شويه يعني لا بروميير بارتي تاع صباحكم اللي يدخل برك. فوالا يطالي كامل هكذا، ماذا بيا نستعمل يديا. دونك نديرو كامل هكذا، ما تعبزوش هكذا دونك غير هكذا. فوالا نزيد لها شويه بيان سور. هاوليك فوالا هاي كما قلت لكم يدخل صبعي جوست هنا، مي لاش تجيكم فريمون عاليه. دوكا نروحو نديرو لاباط فوقها. دونك ماتنو نحلو لا بروميير بارتي تاع لاباط، نديرو كيما درنا في الاول. توجور بيان سور نفارين لو بلون دو طرافاي ديالنا. فوالا نديروها رون كيما المول. فوالا نديرو شويه هكذا نعمروها.
لها شويه تاع مايزينا، فوالا كيما درت في الاول. فوالا تفرشي لها شويه تاع مايزينا هنا. نزيد نحل لا دوزيام. نزيد لا تخازيام تنكمل كامل هادو 5. نزيد عليها تاني لا مايزينا بيان سور. هايليك زيدو لا كاتريام. نزيدو تاني لا مايزينا حتى نكملو لا 5. خواتي هاوليك بابا كملنا كامل هادوك لي 5. دونك رايحين نحلوهم على ضربه ونحطوهم كيما حطينا الاولين. فوالا دونك هكا نحل هكذا. هايليك يعني خلوها ما تخافوهاش لاباط راهي تفتح لكم. ورقيقه انا فوالا وكان نبدا نحل وحده بوحده. نجيب هنايا النمو ديالي بيان سور هاوريك. دونك نحل لاباط ديالي ورقه بورقه. هايلي كيفاش تنتحلكم تنتحل فاسيلمون. ورقيقه كيما راكم تشوفوا رقيقه فريمون. هايليك نفرشها هنا. فوالا هكذا نبلاصيها تري بيان. فوالا وندير لها بيان سور شويه تاع لو غرا. هايليك كامل sur toute la surface. surtout هادو لي 5 dernières feuilles اللي يجوا من الفوق يعني ديروا لهم يعني بيان لو غرا. فوالا هايليك دونك نخلي ليكسي تاع لاباط سي با غراف. ابخي نحيه. دونك نزيد لا دوزيام فوي. هايليك نفضها يعني كامل هذيك لا مايزينا ما في كل مايس طيح. فوالا دونك نزيدها هنا تاني. فوالا هايليك نرخبها كامل هكذا باش تجيني بيان على المول. Bien sûr, on fait toujours le gras. Le four نشعلته à 350 degrés Fahrenheit. Donc la durée تاعها يكون ما بين 30 ل 35 دقيقة. يعني سي ان بوتي مول يعني ما تطولش. كاين اللي تقعد له حتى 40 دقيقة. هذا
rajouter notre feuille تاني هايليك. دونك هذه سي لا تروازيام. فوالا هايليك نحركهم فاسيلمون ما تلصقش باسكو راكم درتو لها لا مايزينا دونك ما رايحش تلصق لكم. نربطوها هكذا بيان نحو لها لا مايزينا هايليك كيفاش راهي تطيح لا مايزينا. دونك نربطوها كامل لا مايزينا ونزيدها هنايا نفرشها بيان سور. فوالا حنا الزمان كي نديرو البقلاوه يعني الا كيكونوا دو بيرسون وحده دير الماشينه وحده تشد لاباط وتفرش يعني سا برون بوكو دو طون. مي هكذا وحدك وتقدري ديريها البقلاوه في دارك يعني ما تحقيش نوتر بيرسون تعاونك. فوالا نزيدو لها شويه تاع لو غرا ونزيد نكمل لي دو ديرنيير هاك هايديك لا مايزينا كما راكم تشوفوها راهي كامل طيح. و بوفي اوسي ريكوبيري لا مايزينا هادي ما ترميوهاش رجعوها في البوكال متبقاش ترميوها. فوالا فوالا نخرجها كامل هكذا نزيد لها تاني لوغا يعني هاد لاباط تاع البقلاوه هادي تقدروا ديروا بها بليزيور غاتو عفوا تقدروا بها الديريات لي كورني الياسمينه تقدروا بها الصامصه تقدروا ديروا بها هذاك الكاطو تاع كيفاش يقولوا له الزهر القاضي سيبا كيفاش تقولوا له نتوما بالعربيه. دونك تقدروا ديروا بها بليزيور سورت دو غاتو. دونك فوالا نزيدو لا ديرنيير هاوليك كما راكم تشوفوا لا مايزينا هايليك كامل تنزل يعني ما ديروهاش داخل البقلاوه يعني راح نحيوها. فوالا نحا فاسيلمون هايليك. كنفرشو لا ديرنيير كوش. دونك لا ديرنيير كوش هاديا ما نديرولهاش لو غرا حتى نقطعوها باسكو الا ديروا لها لو غرا وتقطعوها رايحه تجيكم شويه صعيبه. دونك ما تقطعوا يعني ما ديرولهاش لو غرا حتى تقطعوا كامل وتطراسيو البقلاوه ديالكم باش ديروا لو غرا. دونك دوكا راح نحي لها هاد الزياده تاع لاباط. فوالا نقي قبل هاد المايزينا ونعاود نرجع لكم. انا خواتي هايليك كيما راكم تشوفوا نحيت لها كامل الزياده تاع لاباط اللي كانت فيها. دونك اليوم حبيت نوريكم كيفاش تراسيو البقلاوه. تحبوا تراسيو كيما الموالف يعني هكذا دي لين وتقطعوها دي لوزونج ولا يعني حبيت نعطيكم ان موديل كي ديروا ان بلاطو هكذا رون كاين ديك التقطيعه تاع النجمه اللي تجي في الوسط. دونك نوريكم كيفاش ديروا لها. لا بروميير دي شوز كيفاش ديروا تقطعوا البقلاوه تاعكم اون دو بارتي ايغال هكذا هايليك. دونك نديروا ان بلوس كما راكم تشوفوا نزيد تاني نقطعها هنايا هايليك. نزيد لها تاني هنا تاني نزيد لها فوالا يعني تقطعوها اون 8 بارتي هايليك. دونك شاك بارتي تاع هاد الاخر تقطعها هكذا نوريكم يعني انا درت سنيوه صغيره. دونك تحكموا هاد لابارتي هادي هكذا هايليك هكذا وتزيدو هنايا هايليك ومن بعد تقطعوها هكذا هايليك. نزيد ناخذ دونك نتبع توجور هاد لو تري اللي درتو الاول تبعوه هنا هاوليك. نزيد هنا تاني نتبعو هايليك ونزيد نقطع فوالا
ندير لكم واحده اخرى، يعني حاجه سهله. ولا حبيتو تقطعوها يعني بالمعرفه تاعكم قطعوها، المهم ديروا دي لوزونج يكونوا شابين. فوالا نزيد لكم هنا، يعني ملاح واحد يقطعها دو سات مانيير هكذا كي يكون عنده فرح، ولا كي يكون عنده يعني كتحبي تروحي لعند كاش وحده ولا ديرها يعني بال بريزونطاسيون تاع التقطاع تاع البقلاوه. فوالا نكملها لكم كامل هكذا ونعاود نرجع لكم. دونك هايليك راني كملتها لكم بالتقطاع كيما راكم تشوفوا. تجي نجمه صغيره في الوسط، من بعد تجي نجمه شويه موراها كبيره وهي رايحه، يعني لا عندكم سنيوه كبيره يبان لكم الشكل ميو كي تكون هكذا صغيره. دونك ندير لها اون كوش تاع لو غرام الفوق ونبيكيها بحبه لوزه في الوسط سور شاك قروطه بيان سور. هايليك نديرها كامل هكذا سور لا سورفاس. يعني نديرولها لو غرا افولونتي ما تخافوش. هايليك باش تجيكم فريمون مورقه. بعد ما كملنا درنا لها كامل لو غرا من الفوق كيما راكم تشوفوا. دونك نبيكيو شاك لوزونج بحبه لوزه، ولا عندكم نتوما الكاوكاو ديروا الكاوكاو، يعني اللوز ماشي مشروط ديروا اللوز في البقلاوه، ديروا الكاوكاو. فوالا دونك نبيكي كامل البقلاوه ديالي هكذا نوريلكم. هايليك انا حبيت نديرها سامبل، كاين اللي يديرها يعني دي بتيت فلوغات من الفوق ويبيكيوها باللوزه، يعني انا جو بريفير تكون سامبل البقلاوه تاعي. فوالا هايدي كيفاش بيكيوها كيما راكم تشوفوا. دوكا اخواتي ندخلوها في الفوق نخلوها طيب ابري 35 ا 40 مينوت، يعني ما تطوش في الفوق ونعاود نرجع لكم. اذا اخواتي البقلاوه تاعنا هاي طابت، دونك راح نحوها من الفوق باش نعسلوها. فوالا دونك نجيكم هكذا ان بو دوري. دونك الغسيل هنايا كنت ديجا وجدته. دونك واش درت فيه لتر تاع ماء، درت فيه ببخي 1 كيلوغرام تاع السكر، ودرت له حجره صغيره تاع الشب، ولا ما عندكم الشب تقدروا ديروه في بلاصتو باغ اكزومبل ببخي نص كاس تاع اتاي تاع لو جي سيترون ماشي بزاف، جوست باش هذاك السكر ما يجيكمش يعني السكر الكوش تاع السكر يابس يجيكم من الفوق. دونك فوالا تحطوه على نار حتى يولي لكم فريمون ثقيل شويه. فوالا دونك نروحو نعسلو البقلاوه تاعنا. دونك الا تعسلوها جوست ما تخرجوها من الفوق. هايليك نخلوها تشرب. التقطاع تاع البقلاوه يعني كي ديروها الصباح وتعسلوها تقدروا تقطعوها مع الحشيه كامل في الليل، سينو الا درتوها في الليل خلوها تبات سي ميو باش تشرب كامل هذيك العسيله وتقطعوها مع هذيك الغدوه الصباح. فوالا دونك نخلوها تشرب هكذا سخون، نخلوها تشرب. كي تشرب مليح العسيله نعاود نرجع لكم. اذا اخواتي هايدي كيما راكم تشوفوا دونك البقلاوه تاعنا شربت هذيك العسيله كامل اللي درت لها. دونك ما تقطعولهاش بزاف باش تجيكم بزاف حلوه. هايليك دونك نقطع لكم غير وحده وتشوفوها لداخل كيفاش عامله، يعني هي نورمالمون ما نقطعهاش دوكا، مي كوم سي لا فيديو نقطع لكم وحده برك تشوفوها كيفاش عامله. دونك نقطع لكم منها باغ اكزومبل ناو هايليك راح تلحقوا الموت ديالكم حتى لو فون تاع كلشي اللي مكلحه. الوغ هايليك كيفاش تجيكم
يعني ماهيش شاده روحها مليح. دونك كيما قلت لكم تخلوها تبات سي ميو باش هكذا ميم داك اللوز يشد روحو. دونك نديروها حنا في كيسات هايليك. دونك سو بريزونط بيان سور دون دي كيسات هكذا. فوالا هايليك سيدتي. اذا هكذا اخواتي ان شاء الله تكون الوصفه تاع اليوم اللي خيرت لكم عجبتكم، وان شاء الله جيت لكم ثاني وصفات واحد اخرين للعيد ان شاء الله. دونك جربوها في الدار، يعني حاجه سهله وما تطلبش وقت وما تطلبش يعني اون اوتر بيرسون باش تعاونكم. الوغ جربوها، وإلا كاش ما عندكم دي كيستيون ولا vous me les posez y a pas de problème, moi je vais répondre. اذا ما تنساوش ديروا ان لايك وتابونيو على ماشين. دونك نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في رواحكم، صحه فطوركم وصحه سحوركم، والى الملتقى، الى اللقاء.